सब्सक्राइब करें राफ़ी अब्दुल हन्नान अफजल चैनल को और बेल आइकॉन पर क्लिक करें लेटेस्ट इस्लामिक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। सलातुल्लाह सलामुल्लाह अला तोहा रसूलिल्लाह सलातुल्लाह सलामुल्लाह अला यासीन हबीबिल्लाह अला यासीन हबीबिल्लाह तवस्सलना बिस्मिल्लाह व बिल وكل مجاهد لله وأهل البدر يا الله وأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيبillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badr ya Allah bi ahlil badr ya Allah إلهي سلم الأمة إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله بأهل البدر صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيبillah على ياسين حبيبillah توسلنا بسم الله وبالهادي وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله إلهي نجنا وكشف جميع رية واسرف مكايد العدا والطف بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله إلهي نفس الغرباء إلهي نفس الغرباء عن العاصين والعطباء وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيبillah على ياسين حبيبillah توسلنا بسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله فكم من حمية حصلت فكم من حمية حصلت
فكم من حمية حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله إلهي نجناك الشيخ جميع أذية واصرف مكائد الرضا والطف بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله إلهي نفس الكرماء إلهي نفس الكرماء عن العصير والعطماء وكل بلية وما بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل